ولادي تاني بلكم لكم نسب آيات سجيدة أتنبر تجراويت حانت تمالال تجراويت يلا زين يرتري نعخن يزن نجرك نزلوا سنة سرعة جبرة أيتمال شو أم بك أودزا درك أنن حيل نتاكم يجوجاني إخن صريح إخن تنسايقن جنزر تجبر إخن أفلت إيه جن جن النت كن عبد أورنت جيزة تقام لهم برنسايقن كتمالال شيء كونه سنة سرعة جبرة سنة سرعة جبرة وا قويتا واي بلقم معاري بلقم قسم يوم زبلوا نفس عدي تقراوي ودي حنت قالك تمالالس يلا دالو وما ينسى واتايم سيلا ختمالالس يلا درنا والد حرق وصوت فلات تصرف يا خنقل ملك قد مالتيو سنه سرعه جبره سنه سرعه جبره حيل خنا طورنت جبره يس حموت لك انت حموت لك اوكي جوغاني دي خن جوغاني خن اشي اذا قلنا بسبعي سنه يكون كنت تقامالو وسبعي كون نغش كوي سبعي خبر كوي أبطرنت مع عندهم زقوق تبلعهم مش دني أبز حدار مسمت أخن كن سبعي كن تحت سبعي كن تخونا حجنا عملت نسخ سرحتنا من قصب بوش ندحر كوينكي أفتم سرحتنا تاتكي أفار كنكو عدك على سبعي كن لزبيلكي سبعي معريتو وليت دنين تبللو سبعي مالت جرما جزاي سبعي مالت نغوسناي جزاي تردي أخن دو سخم كعسيلكم دي ميرترنا ودرتي بدي كده على ددات سبع ايامي ايوه امريكا قطعتي فكره نقول ملا زي حقنا امريكا خاسيلتا محرق خوين بقى قال تبديله مون تهاري مون دحق وسدوم زي كوي تشجر كوين نزلو بركس افريقيا دخمات ابيرترا خمزلو ابيرترا عفافو تمالالسلن سبعي مخنياتو ولا تندحق خيدا سبعي تخهاري مكايلو ز 10 يلن زي ما امريكا ساكت بقى ترامب listen to me girls from America don't good قوي girls from America and Europe not good so this rule in this بالحق حقي بإنجليزية خنوا محل فلهم زي ما حسب عريو guys وازي حق زغطف له تاي عف سبعي من مللاس الكازربا تاي مسعف سبعي من مللاس لا أخلاق تاي خم كلبني خنا خم مبال صريح ما تسألف دقمش ولا صريح كم تسألسقي سنة سرعة جبري بقى سبعي مالت نجوسي سبعي مالت دنني الكاتمبورو نجوسي بقى جرمال لو سبعي تردي خني حنت قال نبز كون بوتا تخل من سبعي أخذ كيد كلان بين أخذ كيد كلان كبرات حدا يكون من سبعي كتير خلق تخدير كي تنكفك زلقفك سب كمان بين أخذ قوي تقول فاش قال لا قوي جاء تصبغتي بلوخي معناتهم كم بالله يسلت الرأي بين أخذ كون خلق مالتي بدحري على زحر قنخاني اتم سويتن بعلن قفافي عيني براته وما دي عبر مسبلهم قال قال العلا مسحازته قلملي قال قال مسفقرت خاني اشهر ميت يصن ناي قدم حقتاتن موصا بطوشات تاديخن كوينكن بعلن قفيخن تبارم قال مسحازته قال مسل على تسمس قورته ادف قدف العلا سمس قورته هيوتك جمر مسجمر قاعد تغوصا وي تصحفالو وي تدولالو انت ديخن ينسخنا بيتكن زول النجر زي تخبره زي تخبره سمعوا اريتيرنا ودات كم مخركم يحج حنت مخري اب اوروبا يربشاهم ندير زلو حقي يربشاهم لو اب امريكا اوروبا خلينا مالالساهم لا يحرقاكم يوغيهم لو عندي باكيشن لكم افريقيا حيسكم مصوت دوك قدم دوك قبيلكم تمولش بحزها نار افريقيا مصوت نابزي باكيشن كنكدينا نسمر لكم وين اثيوبيا مصوت مالي كت نلوت عبيلكم أقمتوا أبزح حقي لا قليل ودي أخلها زيك أنا متشرشة زلا مفتوح ودينا وقايس مرير الناس يزبي باكيشن اللي كان أبزمتيها دوس سرقي صابيلكا تدي تعيفكم حزون تنزل بدلاكم لو ما عالت ندحرت ملاليسات كتملاليس كنيرك بعلت كندزي حاجة أو ورقة تسفرة اللي هردا مجبي دربي الكاميرا مجبي دربي خنيركي كلت تلك أمسح صحفة بعلت كندزي قال لك كنيرك بعلت كندزي كم زجير كنيرك قسم نابزي بعلت كندزي خربت كت قريبة بيلكا بس تأثيرها شعو تدليات مالس تدليات تترف ودي أخلها هيك إزي تزبلت مخرنا يزعمت كالي زرباب اللي انتو وديني يستابو قبروا تودينا يا أنا والد نقر كي تدليان حجي كنت عياتي والكنتين بعلق النقر تربشا كلنا والد قاع حدا يكون عن شدني كبرت زلون سنسرع زلونا والد قالوا انت تحتي لنسوا انت خبره والد قالوا انت سفارات يزلوا خشني نقول لهم